السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي لجميع الإخوان المتتبعين قناة أبو عمران. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله، ومبروك عليكم وعلينا المنتخب المغربي اللي قام اليوم بواحد المباراة رائعة أمام منتخب فرنسا، وكنتمنى لهم التوفيق. وأول منتخب الحمد لله شرفنا، طلع نصف النهائي مربع الذهبي بين الكبار، وكنحييهم في هذا المنبر هذا، وجميع المغاربة راه فرحوا ليهم وكنشجعوهم، وراه شرفونا في هذا المونديال. اول فريق عربي طلع لهذا الدور ديال نصف النهائي مربع الذهبي، فريق افريقي وعربي، وحنا كنتمنى لهم التوفيق. ولكن بالنسبه لهذا الفيديو هذا، انا كنتفاجئ، مشيت واحد الاذاعه الجزائريه وكيقلبوا غير اللي يطيح، وكيقلبوا على المشاكل، فين كاين مشكل، فين كاين الديفو، التحليلات ديالهم ما عجبونيش. انا بعدا هاد سيتو جميع المحللين ديالهم راه كانوا ديجا كيتسناو هاد الفرصه هادي باش يعلقوا على هاد المنتخب هكا بانه الاخطاء اللي داروا. والحمد لله المغرب راه ما دار حتى شي خطا، راه لعبوا مزيان كونتر فرنسا، راه لعبوا مزيان. وبالنسبة للغيابات، رغم الغيابات اللي عندنا في المنتخب وجميع الستريس وجميع سميتو اللي عندنا، وإنما الحمد لله راه قاموا واحد المباراة رائعة. انه لازم يلعب في هذه المواجهه. انت رايك وانت موقفك مع الطاقم الحربي، هذه واحده. اثنين، انت مع البرتغال لعبت عطاء الله في اليسار، مع فرنسا تلعب مزراوي، هل ثقه في مزراوي اكثر؟ ثم تغير مزراوي بعد ذلك لانك انت لم تثق في مزراوي على الاقل في هذه المواجهه. مع البرتغال لعبت املاح في وهذه المره لعب دار اللي لعب في اللاكس ايضا بثلاثه في المحور. قراءته لم تكن موفقه على الاقل لو تشاهد التغييرات ما تعاملهم تفيق التغييرات، يعني تتفق. نعم، لما تشوف تفيق انه الركراكي تدارك اخطاؤه. يعني ماذا؟ يعني انه كما قلت تفضلت يا حكيم، قراءة خاطئة لبداية المباراة من وليد الركراكي، وهو اعترف بذلك، رغم ان سايس لما اصيب يعني اضطراري، الا انه لم يدخل لاعب. هو كان مصمم قوي. خليني شايك حكيم، لو كان كمل بخمسه، لو كان كيخرج سايس يدخل مدافع محور، ما دخلش مدافع محور، دخلها من ناحيه وسط يتسمى كما قال لك حكيم لا ليكتور تاع لا ديبي دو ماتش خاطئه، البدايه خطا فيها، لهذا تراجع الى ان راني جاي فوالا الى سوبريمي كان صح الخطا 15 كبير دقيقه على سايس. الهدف الثاني في القائمه. ونزيد نعطيك حاجه، والهدف الثاني ما عطيت الله كل شيء مليح، فقط في نقص الهدف الثاني كان غائب. في الوقت الهدف الثاني اخويا، لانه كل مره هذاك يدخل كان عليه يديروا، ما يديروش الكره ارتدت. علاش تكون حاضر؟ ما يهمناش، اللاعبين لازم يكونوا 100%. انت ماكش راح تلعب مباراه الدور الاول، هذه الغلطات اللي يصراو او نيفو 100%. راك تلعب نصف نهائي كاس العالم، لا يوجد اعلى من هذا الشيء بالنسبه للاعبين اليوم. فقط فيما يخص عمال سايس، زياده على انه مصاب تدارك الخطا، ولكن التدارك نقطه الاستفهام هي لو ما كانش سايس مصاب، هل سوف يتدارك بتلك الخطه للرجوع الى 4-3-3؟ هذه هي الخطا اللي طاح فيها الرجالي. ونظن ان ديشو كان ذكي، لانه يعرف جيدا ان المغرب بجمهوره الكبير في ارضيه الميدان، شفنا حكيم لقطات بالنسبه للفرنسيين ضيعوها بنقص الواحد. واضح. زين، تحدثنا على تغييرات المنتخب المغربي، قل لي اضطراري ما اضطراري، لانه سايس مصاب وانت غيرت اللاعبين من منظومه اللي نجحت بها ربما على 5 مباريات متتاليه، ومع منتخبات انت تصفهم متميزين مع اسبانيا والبرتغال وبلجيكا. المنتخب الفرنسي قام بتغييرين اضطراريين، انت تقدر يلعب رابيو، يقول لك لاعب عنده اصابه في الحلق حسب التقارير، ولا اصابه ولا زكام ولا اي شيء، رابيو ولا اللي نعم صحيح، يشوف صحيح تمادي بدل اوباميكانو لعب
كوناتي بدل من اوباميكانو اللي كان مصاب، ورابيو اللي عنصر اساسي مهم جدا كان قادر يغامر به. هل هي الخبره ام ماذا في ذلك بدايه المواجهه؟ شوف حكيم، دوكا باش نتكلم لك على يعني المدربين وعلى الخطتين. جميل. دوكا يعني احنا لما كنا نتكلموا انا نظن المدرب المغربي كان يظن ان رابيو سيكون يعني فوق ارضيه الميدان، هو دار خطه يلعب بخمسه. لان شوف انا ما نظنش احنا نقدروا نتكلموا بعد المباراه وتقول اخطا، ولكن قبل المباراه اللي يعرف ان المنتخب الفرنسي بوسط ميدان قوي ورباعي اللي كنا نتكلموا عليه كثيرا، ديمبيلي، مبابي، يعني غريزمان وجيرو، نظن ان المدرب الركراكي يعني حب قال لك باش نصمد امام المنتخب الفرنسي كان عليه نلعب بخمسه الى الوراء، لانه هو داير في يعني راسه قبل بدايه المباراه ان المنتخب الفرنسي يعني يبقى اتاكي افيك دي زاتاك انسيسونت، يعني غير يقعد غير يعني يهاجم. قال لك وانا باش نحبس المنتخب، لان المنتخب الفرنسي شوف عنده بلوس دو كاليتي يعني في سور لو بلون تكنيك وسور لو بلون انترانسيك، عنده ايضا يعني اون فورس دو بيركوسيون يعني تاع لي زيلي ديجا، وزيد يعني زيد عنده وكان لعب رابيو كنا نشوفوا وجه اخر. لما المنتخب الفرنسي اللي سجل وشفنا سايس كما قال لك اشيو وقتاش يعني عاود رجعت له الاصابه في 5 دقائق الاولى، لان شفنا موفي زابي وشفنا هذيك الكره يعني لاكسيليراسيون هذيك عاود جاتو الاصابه، كان مضطر للخروج، هو من طلب الخروج. لما يعني عاود المنتخب الفرنسي حكيم لما سجل على المدرب الركراكي باش يغير الخطه، لان خلاص دوكا ما يخداش واش تقعد تدافع بخمسه، لازم تخرج. ولما خرج انا نقول لك اين كانوا الاخطاء. شوف لان اليوم المنتخب الفرنسي حكيم انا نقول لك في وسط الميدان لم يكن في يومه فوفانا ابدا يقدر يعادل ولا يجيب يعني لا فالور تاع رابيو امبوسيبل. يعني شوف اليوم رابيو كما نقولوا احنا يعني مكانته راهي غير يعني بانت 100%. سامعني نكمل لك هذه الفكره. نعم الفكره اليوم المنتخب المغربي نقول لك وين راحت له في الشوط الاول يا بوكو ديشي في اللعب كثير من يعني لي ديشي يعني لقطات ما يكملوهمش، يبداو لقطه وشفنا يعني ما يروحوش يعني حتى لابان دو لاكسيون. جيرو انكرويابل هذيك مستحيل ما تدخلش لقطه جيرو هذيك. لا مش حكايه نتكلم على الفرنسي، نتكلم على المغرب كذلك صحيح. يلا بعد الفاصل مشاهدينا نستكمل الحديث عن مواجهة المغرب وفرنسا. تأهل المنتخب الفرنسي إلى المباراة الاختتامية الأحد المقبل مع الأرجنتين بعد الفاصل.